لا شيء مخلد أبدا، لا مخلد الإنسان ولا مخلد المال ولا مخلد شيء. مخلد اللي هو خالد الوطن والعمل للإنسان، وكل فرد منا بيذكر بعمله، كل ما بيعمل بيذكر بعمله.